لو بتشوفونا لأول مرة اشتركوا معانا في القناة وفعلوا الجرس عشان يوصلكم مننا كل جديد. بيبدأ فيلمنا مع ريبيكا، طفلة صغيرة كانت دايما بتتمنى يكون عندها لبس جديد زي أصحابها، وكان كل مرة بتشوف محل ملابس بتنبهر من شكل التصميم، وكانت بتحلم يكون عندها بطاقة لسحب الفلوس وتشتري بيها كل حاجة. وبتمر السنين لحد ما ريبيكا كبرت وفضلت ماسكة في أحلامها من وهي صغيرة، وكانت دايما عندها مرض إنها تشتري ملابس غالية حتى لو هي مش محتاجاها. وفي يوم بتقعد مع صديقتها وبتشوف إنها دفعت $900 في يوم واحد بس. ريبيكا بتقابل سوز صديقتها وبتعرفها إنها بتدور على شغل لأنها صحفية ونفسها تشتغل في مجلات مشهورة، ومن ضمن المجلات مجلة اسمها إي لايت. وفي يوم بتشوف ريبيكا وشاح عجبها لكن ما بيكونش معاها فلوس تشتريه، وكان كل الملابس بيكون جواها بنات عشان تقنع المشتري. وبالفعل بتقنعها البنت اللي جوه الملابس، لكن ريبيكا فلوسها بتكون ناقصة، وبتقرر ريبيكا إنها تشتري من متجر حلويات عشان لو اشترت بيرجع لها فلوس زيادة على المبلغ اللي اشترت بيه، وفي الوقت ده بيديلها واحد المبلغ اللي هي عايزاه. وبتشكره ريبيكا على المبلغ وبتشتري الوشاح اللي نفسها فيه. وبتروح ريبيكا المجلة اللي بتحلم بيها، بس للأسف ما بيكونش ليها مكان لأن في ناس كتير مقدمة والعدد كمل. وبيعرفها إن في اختبارات شخصية في مجلة ساكسس فويل، ولو عدت الاختبارات هتقدر توصل للمجلة اللي هي عايزاها. وبتقدم ريبيكا مع مجموعة صغيرة وبتدخل وبتقدم السي في بتاعها، ولكن ريبيكا بتصدم لما عرفت الشخص اللي قدامها، والشخص ده اسمه لوك، وهو اللي كان مديها الفلوس عشان تشتري الوشاح. فبتتخلى ريبيكا عن الوشاح قبل ما تدخل، واثناء المقابله بتعمل ريبيكا حركات غريبه وبتدخل في مواضيع ملهاش علاقه بالسي في بتاعها. وبيسالها لوك عن المواضيع الماليه وبيكون معاها اخبار وبتحاول تقرا منها. وبتدخل مره واحده مديره الاستقبال وبتدي ريبيكا الوشاح الخاص بيها. ساعتها ريبيكا بتكون في موقف محرج وبتحاول تخرج من الموقف اللي هي فيه. وبترجع ريبيكا لصديقتها وبتعرفها ان المجله القديمه اللي كانت شغاله فيها هتنهار قريب. وبتحزن ريبيكا لانها المصدر الوحيد لدخلها. وبيتصل ساعتها محصل الديون ديرك سميث عليها، وبتحاول تمنع صديق سوز انه يرد عليه. وبترد عليه سوز ذات نفسها وبتعرفه ان ريبيكا في المستشفى وان هي مريضه لفتره طويله، وكانت ريبيكا عليها ديون كتير في الوقت ده. وبتقترح عليها سوز انها تكتب مقاله عن عروض الازياء، وان ممكن المقاله دي توصل في يوم من الايام للوك وساعتها تشتغل معاه. في الوقت ده بيكون الاتنين سكروا كتير وبيكتبوا كلام جريء في المقالة اللي هيتم نشرها. وبعديها بفترة بيتصل لوك على ريبيكا وبيعرفها ان المقالة عجبته وبيطلب مقابلتها. ساعتها ريبيكا بتفرح من الخبر وبتحضر ريبيكا الاجتماع، وبرضه بتعمل حركات غريبة كالعادة. وبتساعدها صديقتها سوز انها ما تصرفش فلوس كتير عن طريق دروس تلفزيونية توعوية. بتتخلص ريبيكا من الملابس الزيادة وعلى قد ما تقدر تتجاهل المحلات اللي بيكون فيها هدوم غالية. وفي الشغل بيقابلها لوك وبيرفض الشغل اللي سلمته لأنها واخداه من كتاب تاني، وده يعتبر سرقة. وبياخدها لوك في اجتماع لشركة عالمية، والشركة دي دفعت $24 مليون لنفسهم كمكافأة. في الموقف ده بيستغلها لوك عشان تطرح أسئلة على الشركة، والأسئلة دي بتكون جريئة وبتكون الشركة في موقف محرج لأنها ما بتقدرش ترد عليها. وبعد ما الاجتماع انتهى بيعجب جدا لوك بريبيكا لأنها سمعت كلامه، وهي في الطريق بتشوف ورقة تخفيضات على الملابس وما بتقدرش تمنع نفسها من كده، وبتتخانق مع بنت على الملابس. وتقعد ريبيكا مع نفسها وبتندم على اللي اشترته لأن ما كانش ضروري بالنسبة ليها. وتاني يوم بتسلم ريبيكا الشغل اللوك، والمقالة دي هتكون مهمة عشان هتتعرض على الشركات العالمية واسمها هيكون ذات الوشاح الأخضر. واختارته ريبيكا لأن الاسم ده هيكون مميز حبتين ليها، وسبب تسميته لأن ريبيكا اشترت الوشاح وقررت تسميه كده. ساعتها الكل بيكون مبسوط من ريبيكا لأن المقالة اتنشرت في الصحف العالمية. وفي الوقت ده بتدخل مديرة الاستقبال وبتطلب من لوك انه يرد على الخط لأن في رسالة مهمة، والشخص ده يطلع ديرك سميث، وده الشخص اللي ريبيكا بتهرب منه بسبب الديون اللي عليها. وبتحاول تمنع لوك انه يفتح الخط وبيعرف منها عن الشخص ده اكتر، بس بيكون كلامها كله مش حقيقي وبيديها اجازة تقدر تستريح فيها. وبتروح ريبيكا لوالدها في فنلندا لانها كانت محتاجة فلوس عشان تسدد اللي عليها، ووالدها ده كان راجل بخيل عليها وبيصدمها انه اشترى بالفلوس اللي كانت معاه عربية. وبتيأس ريبيكا من الموقف وتقرر ترجع تاني. وبيشوفها لوك وبيعرفها انه يكون في حفلة قريبة وهتكون معاه. وبتقابل هناك شركات عالمية وتشوف شخص مدير للشركة وبتنتقد الشركة الخاصة بيه. وبيعرفها لوك على ياني هو صاحب
أكبر شركات في فنلندا، وبيكلمها يعني باللغة الفنلندية وبتنفعل عليه من غير أي سبب لأنها نسيت كتير من لغتها وما كانتش عارفة هو بيقول إيه. وفي الوقت ده بيتصل عليها ديرك سميث عشان يطلب الفلوس منها، وبتحاول تهرب بكلامها منه لكن بينفعل عليها، ولو فضلت تتهرب هيقابلها شخصيا. وبتخصص ريبيكا نغمة معينة بحيث لما يتصل تعرفه قبل ما تفتح. وبيجيلها لوك عشان تحضر معاه حفلة مهمة، وبتروح ريبيكا عشان تختار له ملابس معينة على ذوقها، وبيخرجوا في حفلة قريبة من المكان اللي هم فيه وبيرقصوا مع بعض. ولكن كالعادة ريبيكا بتفضل تعمل حركات غريبة. وهم في الفندق بتقابلهم إليشيا وبتقرب من لوك، وده لأن إليشيا عايزة تبعد ريبيكا عن لوك. وبتمشي ريبيكا من الموقف اللي هي فيه وبتحس بالندم لأنها كانت معجبة بلوك. وأثناء رجوعها البيت بتتصل عليها سوز وبتعرفها إن ديرك سميث موجود، وبتحذرها إنها تيجي البيت. وبتقابلها سوز ورا البيت وبتعرفها إن هي ألفت له خبر عن وفاة خالتها. وبتحكي ريبيكا لسوز عن إليشيا والموقف اللي كانت فيه، وبتقترح عليها سوز إنها تلبس لبس مثير عشان تقدر تشد انتباه لوك. وبتحضر ريبيكا مع مجموعة من المدمنين للتسوق، وكان كل واحد بدأ يحكي عن قصته في شراء الملابس. وبيجي دور ريبيكا عشان تحكي قصتها وبتقول كلام عن شرائها للملابس، وخلت الكل يحب طريقتها في الشراء، وكل واحد فيهم بيرجع تاني لوضعه زي الأول، وده بسبب كلام ريبيكا عن الملابس. وبترجع ريبيكا تشتري كل حاجة زي الأول. وبتحضر ريبيكا الحفلة تاني يوم وبيكون جزء من ملابسها مقطوع. وبتدخل ريبيكا مكان فيه سيدة سكرانة وبيقع خرز منها، وبتنقذ السيدة من الوقوع. وبتشد السيدة ريبيكا من ملابسها ولبسها بيبان أكتر. وبتدخل المطبخ وبيلاقيها الشيف وبيديها الأكل عشان تقدمه للناس. وبتروح على السفرة اللي عليها لوك وإليشيا ومجموعة من الشركات العالمية. ساعتها بيستغرب لوك من الموقف اللي هي فيه وبينقلب منها الأكل على الناس اللي موجودة. ساعتها بيقوم لوك عشان تقعد ريبيكا مكانه وهو اللي بيقدم الأكل بدلها. وبتشكر ريبيكا على إنقاذها في الحفلة. أثناء رجوع ريبيكا المجلة بتلاقي ديرك سميث موجود معاها في الأسانسير، وبتتأكد منه وبترن عليه، وفعلا بيرن التليفون بتاعه. وبتقفل ريبيكا بسرعة وبتخرج، لكن بيلاحظها ديرك وبتهرب بسرعة. وبترجع للوك وبيتصل بالأمن عشان يقبضوا على ديرك سميث. في الوقت ده بيكون في مقابلة مهمة لريبيكا اللي استضافتها في التلفزيون، وبيشوفها والدها ووالدتها وبيكونوا فرحانين بيها جدا. في المقابلة بيحضر فيها ديرك سميث وبيعرض مشكلته على الناس كلها، وإن ريبيكا عليها ديون ما دفعتوش لديرك بقالها كتير. وساعتها بتشوفها صديقتها وبتندم، وبيهدي لوك الموقف عشان ريبيكا ما تنهارش قدام الكاميرات. وبيفضحها ديرك وبيقول على كل حاجة. وفي الوقت ده ريبيكا ما بتقدرش تتكلم، وبيزعل منها لوك لأنها ما عرفتوش الحقيقة كاملة، وبيسيبها وبيمشي. وبيجيلها والدها بالعربية الجديدة وبياخدها وبيروحوا فنلندا المكان الأصلي بتاعهم. بتقرر ساعتها ريبيكا إنها تتخلص من ملابسها بالكامل وبتبيعها بأقل من سعرها الأصلي، والكل بدأ يشتري من عندها لحد ما قررت تبيع الوشاح اللي كان سبب في شهرتها ومساعدة صديقتها المدمنة للتسوق. والكل بدأ يزود فلوس عشان يشتريه لحد ما تم بيعه ب $300. وكانت ريبيكا زعلانة على بيعه لأنه السبب في شهرتها من الأول، وقدرت تجمع فلوس الدين اللي عليها وادتها لديرك بس على شكل قطع حديد عشان تعاقبه في عدها. وحضرت فرح صاحبتها سوز وودعتها في النهاية، وقابلت لوك واعترفت بإعجابه ليها. وبس كده، ده كان ملخص لفيلمنا. اشترك في القناة وفعل الجرس عشان تشوف أكتر على شبكة ملخصات. سلام.